أصدقائي وصديقاتي، السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. ان شاء الله في هذا الفيديو فيه بزاف ديال المفاجآت وبزاف ديال الحوايج اللي غادي يقدروا يعجبوكم. كيف ما كتشوفوا هذا stand ديالي، اختكم كانت مشاركة في واحد المعرض وما قلتها لكمش. المهم دابا راني كنحط لكم بعض المقتطفات اللي دوزناها في هذا المعرض هذا. نتمنى انكم تشوفوا الفيديو حتى الاخر، وغادي نخليكم مع المتألقة منى التاويل اللي كانت منظمة هذا المعرض في قصارية سليمة. الا كنتم مهتمين خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا منى كيفاش قدمت stand ديالي. وبالنسبة للناس اللي مهتمين بالامر خليو لي les commentaires باش نبدا نعطيكم المواعيد اللي تيكونوا في المعارض باش تكونوا نتوما حاضرين وتقدموا المنتوجات ديالكم بطريقة اللي كيف ما كتشوفوا. خليكم معايا. شوفوا شكون معايا اليوم، وهي الشرف تكون معايا واحد الغزالة، ها هي دوجه ديكور. التليفون هو هذا، اي واحد خاصة شي حاجة غزاله زوينة، رمضان كريم، عمره مبروكه. شوف هاي اللي خاصة بحال هكا les sachets، شي حاجة زوينة تبارك الله على زينة. شوفوا يا الورده، دوجه يساعدوك لان غزاله. شوفوا البنات اي وحده حتى هاي السيدة هادي راه تدير بحال هكا ماشي ديال déshydratation. اييه، وحتى اللي بغى les cartes visite، اللي بغى les sachets، راه كاين مبدعة فيهم، راه انت تبارك الله designer واعرة في داكشي. البنات ها هو اللي بغى les sachets، اللي بغى les cartes visite، ها هي هادي تنصيب عندها واعرة. شوفوا تبارك الله، عقلتوا على ال pack اللي صيبتو ليا في العمرة؟ واو يا البنات واعرة يا دوجه. البنات نيشان منى التاويل نيشان. شوفوا لي الفن عند دوجه. شوفوا لي رمضان كريم ونزينوا بها الطبلة ولا البوفي ديالنا ونبينوا لوليداتنا شنو اللي كاين. كاين رمضان شهر واحد اللي تيجي في العام، شهر غزال ديال الغفران بطبيعة الحال وديال التعبد وديال التقرب الله، ولكن باش نبينوا لوليداتنا بشي حوايج اللي زوينين. ويلي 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 مع ولدي، سير الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، سير الله يرحم لك الوالدين. وليدات البنات دوجه تنشجعوهم على الصيام، على الصلاة في وقتها. شوف ما شاء الله عليك مبدعة دوجه، واعرة واعرة. هادو ها هما 2 متر، شوفوا فنين هادو تتزيني بهم الطبلة ديال رمضان. بشحال الثمن هادو؟ 60 درهم. 60 درهم. راه ويلي ويلي السميات شوفوا تبارك الله عليك، تبارك الله عليك دوجه دايرة حتى السميات بحال هكا اللي بغيتو. شوفوا رمضان كامل، شوفوا كيف دايرة. البنات تبارك الله قاريات غزالات، ما خدموش قرايتهم كيديروا هادشي ما شاء الله، راه رائعين. هادي راه اخو، هادي شوفوا اش قريتي، فوتوغراف تبارك الله ما شاء الله عليها، الله يحفظك. وراه غزاله و designer زوين ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة يتصل بها، ها هو التليفون وجيو عندها، راه حدا منى التاويل وخذوا هادشي، راه غزاله بلاد الخير. الله يسهل عليك. حتى les packs ديال الشوكولا ها هما كاينين، وشوف عمره مبروكه، كتبوا فيهم خطوبه مبروكه، personnalisé على حسب اللي بغيتو. هذا موزايك، هنا الستيلوات الثمن المناسب 20 درهم الستيلو. كاين عاوتاني عندنا كيسان، كاين عندنا des calendriers. الله يحفظكم البنات، الله يحفظكم دوجه، مبروك عليكم، الله يسهل عليكم. صحة ديال البنات، مرحبا ماشي مشكل. بعد ما دازت هاد الفقرة هذه ديال منى فاش كانت كتكلم على stand ديالنا، على l'espace اللي كنا حنا حاطين، هو espace idées cadeaux. كنا كنديروا les cadeaux personnalisés، حطينا les machines ديالنا تما وتوكلنا على الله. كان واحد الربح اللي هو لا باس به صراحة الله، ولكن اول تجربه لينا في سلا، ربما البلاصة اللي كنا فيها شوية باقي ما فيهاش الرجلين كي تيقولوا، لان بالضبط هاد القيصريه ما قلت لكمش عليها، راه جات في حدا la gare ديال سالا تابريكت. donc تما داك ال passage راكم عارفين ما فيش الناس بزاف، ولكن الحمد لله بفضل ديال الله سبحانه وتعالى ومنى الناس ديالها راه ما تيخليوهاش بطبيعة الحال، تيجيو عندنا الحمد لله. المهم البركة اللي مكتاب لينا ناخذوها راه الحمد لله عليها. غير هنا كنتكلم على شهادة حق، يعني صراحة الله منى يعني فيما مشات تيكونوا المتتبعين ديالنا تيتقداو من عندنا وتيتبعوها في اي بلاصة كانت، كيف هي مروجه ما شاء الله والناس كيجيو لعندها. هذه شهادة حق غادي نقولها في وجهها وعلى ظهرها. تعطي حق كل stand كتعطيه الحق ديالو، تتهضر على المنتوجات ديالنا سواء في les stories في الانستغرام او لا في اليوتيوب. قليل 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 من ال youtubeurs والناس المشهورين اللي تيجيو تيديروا لك هاد الخدمة هذه صراحة الله. انا كنوريكم stand ديالي كيفاش راهو داير، كنت مشاركة فيه انا والاخت ديالي كما كتشوفوا. المهم كنعطيكم غير نبذه على داكشي اللي حاطين. وكذلك كنبغي نتكلم لكم على القصاريه. القصاريه باقا صراحة الله فيها بزاف ديال المحلات ما مبيوعينش ما مكريينش. كيف جات لهاد القصاريه هذه باش دير ليها اشهار، و même temps الناس اللي مهتمين وباغيين مثلا المحلات، فهذه هي الفرصة انهم يجيو ويشوفوا البلاصة كيفاش دايرة، واش غادي تخدم ليهم بالنسبة للمشروع ديالهم او لا. وفي هذه الفقرة ان شاء الله الموالية غادي نخليكم مع l'animateur كيفاش كان كيقدم المنتوجات ديالنا. هاد الخدمة هذه كيديروها حتى هي وكتعجبني بزاف. بالنسبة للناس اللي تيكونوا يلاه في الدخلة ولا ما كيقدروش يدخلوا حتى لداخل، كيسمعوا على المنتوجات ديالنا وكيتموا تيجيو لعندنا. فهذه هي خدمة زوينة اللي دايرها منى وكتعجبني بزاف. غزالي تبارك الله، espace idées cadeaux غزالي. بغيتي شي cadeau هماوي، بغيتي شي كاس غزال دير فيه التصويره ديال الوالدة، بغيتي دير فيه شي تصويره عزيزه عليك كاين، بغيتي كتبان التصويره من ال départ، ولا بغيتي اللي كتعمرو بالماء السخون وكتطلع التصويره، بغيتي ايضا les tableaux غزالين اللي كيقادو la décoration غزاله، وعديد من المنتوجات الاخرى كهاد المنتوجات الغزالة ديال خدومه باليد، خدومه باليد وخدومين باليد، شي حاجة مخدومة على الايد. ايضا الكسادات اللي كيديروا فيهم التصويرات ديال وليداتكم ولا التصويرات ديالكم باحسن ثمن عندهم، مرحبا بكم عندهم والف مرحبا. وهذا الشيء اللي كيتقاد على حدا عويناتكم راه يقدر يقدم لكم ال commande ديالكم sur place. مرحبا بكم عندهم، الله يسخر الامور ويجيب الربح والتيسير. les photos Polaroid 5 ديال الدراهم، les photos Polaroid راه عرفتوهم اللي كيكون الحاجة ديالهم صغيور اللي كيداروا بلايص ديال ال pochette ديال التليفون راه دايرين 5 ديال الدراهم. الناس ديال الايفون ها هي الهمزة الزوينة جبتها لكم، الهمزة الزوينة غير 5 ديال الدراهم، ودير التصويره ديال الميمه ولا التصويره ديال الوالد ان شاء الله، شي حاجة زوينة وغزاله. مرحبا بكم عندهم، الله يسخركم اختي العزيزة. شكرا بزاف. والشال la soie معروف تبارك الله، تلبسي شي عراضه هماويه اللي كان داير 280، شحال اختي منى؟ 200 درهم. هاك اختي منى. الله يحفظكم والله يكبر بكم، وتا انا غنتوحشكم بزاف بزاف. تا انا مرحبا بكم عند اختي منى. اصدقائي باش ما نطولش عليكم نخليكم هنايا حتى الفيديو القادم ان شاء الله، ونكمل لكم التتمة ديال الايام اللي دوزنا في المعرض ديال قصاريه سليمة 3 بسلا تابريكت.